خويا ما نكذبش عليك، عمرني حسيت بالغربة حتى حسيت بها البارح، والله ما نكذب عليك حسيت بها. باش شو كيفاش داير، شو خرجت مشيت خديت الاغراض ديالي، درت لكم واحد الفيديو زوين وتمحى ليا. علاش؟ التليفون عمر بزاف، الايفون هذا هو المشكل ديالو، تبلونطا ما بقاش بغي، وليت كنبغي ندير الكود ما بقاش كيبغي تكتب ليا، بحال خسر الطاكسي صافي. شحال من مضارب معاه وكان عندي مشكل، خاصني نرجع للخدمة وخاصني ندوي مع ال patron. المهم وقع ليا مشكل كبير. شنو درت؟ وصلت للخيار الاخير، هو اني فورماطيتو، تحيد منو iCloud، تمحى كلشي وما كنتش مجرب العواقب حتى جربتهم. تخيلوا معايا ما عندي لا نمره ديال الدار لا نمره، ما بقى عندي حتى شي نمره، كلشي مشى ليا، مشى ليا الفيسبوك، مشى اليوتيوب، مشى كلشي، كاع النوامر مشاو ليا، كلشي مشى ليا. تما حسيت عرفتي وحال ديال ديك النهار طلع لي الدم صاحبي، البارح طلع لي الدم ديال بصح، حقدت على الوضعية ديال بصح. اللي كيقولوا لي انك انت كتنصح بنادم شنو شفتي في الغربة، لا اخويا راه شفت الحمد لله وجلت، والدليل هو هذا. شوف فين عايش وشنو واقع ليا. جديد في الطاليان، جديد يلا جاي جديد الحمد لله، عندي 6 شهور في الطاليان، ولكن جيت تحلبت بواحد القالب وبغيت نحلب به الدراري ولاد الشعب اللي كنبغي لهم الخير، اللي بنادم معاناة. دويت لكم في الفيديو، علاش دويت لكم؟ دويت لكم على جوج حوايج. الاولى هي بقى معايا في الفيديو، بقى معايا باش تشوفني فين عايش وشنو واقع وهادي، باش تعرف اني كنستاهل ندوي. الاولى شنا هي؟ الاولى هي دويت لكم على بنكه، تخدموا البنك كيفاش تصايب بنكه بلا وراق بلا والو بال passeport، تولي دخلتي ال Foot Locker، دخلت شريت انا حوايج قديت بها، صورت فيديو كيتمحى dommage. كيفاش تقدى من البنكه، كيفاش انك اي حاجة الخلصة ديالك ديال اوروبا ديال بلجيكا، كيفاش جاك الخلصة، خدمتي مع شي patron يدوز لك ال compte ما تلقاش مشكل، بخصوص الدراري اللي دايرين اللوجو. دويت لكم على اللوجو، الايجابيات ديالو شنو خاصك. نعاود نقولها لكم، انا ما كنشجعش اللوجو. اول حاجة ما كيتعطاش للمغاربة، حيت هذا لوجو انساني ماشي سياسي ديك اللي ما كتدخلش للبلاد. عندك واحد الفرصة في انك كتكون اول حاجة فيه قانوني، خدمتي مع شي واحد تعدى عليك ولا تكرفس عليك ولا دارك فلوسك، عندك الحق تتابعو ودير وراقك على ظهرو. هذه ثانية، اذا ما غيستغلكش بنادم. ثالثة انك غتدبر على contrat، غادي تلقى شي خدمة وغادي تدبر على contrat. واللي كنصح الدراري اللي عندهم شي موهبة ولا بغى يدخل شي فرقه ولا هذه هي الفرصة ديالك باش تكون قانوني وتمشي تدخل اي فرقه بغيتي. هذه من واحد الناحية. اللي عنده الصنعة تا هو يمشي لشي شركة ويدخل اي شركة بغا، وغادي هما يقادوا لي اموره. هذه ثانية. بالنسبة اللي ما عندهمش شهره غادي يخدم في خدامي زوينين، بحال كيما خدام انا في اوتيل، تخدم في شي حاجة. هادشي ما كنتش كنبغي نقولو حيت تابعه. هاد الفيديو بغيتو تبارطاجا ال maximum. شوف معايا انا فين عايش، شوفوا معايا هاد الفيديوهات غيهرب ليكم، والله حتى غيهرب ليكم بالله، وما كنتش كنبغي نفتخر بهادشي، ولكن الحمد لله. تخيل معايا كلشي ديال الله، الماكلة كلشي ديال الله. شنو كنخسر انا؟ هما انا خاصني نخلصهم، كيعلموني في اللغة، كناكل كنعس والجو وكلشي، مرضيين الوالدين الحمد لله. لا هذيك سير تخدم، كنت كنبغي نبين لكم الربيع، فهمتي، باش بنادم ما يتبعكش. دابا نحط لك باش تفهم اخويا، التابع كاع ما مسوقين لا حنا، واللي دار ربي اللي كاينه. عقلتوا داك الفيديو اللي قلت لكم راه لن يصيبك الا ما كتب الله، فاش قلت لكم غيجيب لي الله محسن، وجاب لي الله محسن والحمد لله. تبع معايا الفيديو خويا. عقلتي نهار قلت لك انا غيجيب لي الله محسن، فاش خرجت حاقد في داك الفيديو مع ديك الخدمة وجاب لي الله محسن، وغادي نلقى عاوتاني محسن. يكون عندك افكار. انا راه ملي كنت في بلجيكا كنت كنقول لي بغا نتزوج ببنت الرئيسة ديال بلجيكا ونصايب اللي ما عندوش وراق الوراق. خاص تكون عندك ديما الاهداف ويكون عندك احلام، حيت الاحلام هما باش حنا باقيين متشبتين بالحياة. هادشي اللي كاين اخوتي. ندوي لكم على اللجوء، نكمل لكم l'objectif منه. شنو حنا باغيين منه؟ اننا ندبروا على contrat، ومني غيترفض لك وتقول لي القصة غادي دير محامي وغتدفع ديك ال contrat. مني غتدفع ال contrat كتسمعني، غادي عاوتاني يعطوك 6 شهور، عاوتاني ملي غتدفع عاوتاني يعطوك 6 شهور. غيقولوا هاد الدري نقي ما كيديرش مشاكل، كيدبر على contrat، عندك الحق في انك تدفع الوراق، وها انت دفعتي الوراق وها انت درتي الوراق وخدام قانوني. هذا هو الهيد ديالو. اما هو حنا ما كنتسناوش يعطوه لينا، فهمتوا؟ هذه هي اللعبة ديالو، فهمتي؟ كاين اللي عنده الفلوس غيدير محامي غير غياخذ هذيك ال permesso الصفر. كاين اللي ما عندوش فلوس غادي يمشي لبلاصه ما محروقاش، بلاصة كتعاون مع الناس اللي هي كما قلت لكم في ترينطو، كاين عاوتاني ساردينيا في جزيرة عاوتاني تحت جينوف، كاين بزاف ديال البلايص. خاص بنادم يبغي لكم الخير، بنادم ما يبغيش لكم الخير، بنادم خدام وهادي وكيدخل في commentaire يتشففك. ما عندناش وكنوقفوا مع الرجال. علاش نقول لك وهاد اللقطة غادي نقولها دابا، وتحية تحية تحية الناس ديال كازا وديال كازا الكبار، الناس كبار. انا في الترين تلاقيت بناس ديال كازا اللي هما معاملة والتعامل والرجوله. ما بغيتش نجبد الاسماء حيت يقدوا ما يبغوش يجبدوا، ولكن ولاد كازا الولفه حي حساني تحياتي لكم من هذا المنبر. ورجال والله يتا رجال في الغربة، رجال في الغربة وكازا وكاملين، اللي ديال السبات اللي ديال اي بلاصة، والله حتى رجال والتعامل وما يفوتوكش. وهذا الشيء يقولوا لك الدراري كاينين في الطاليان، طيح مع كازا ومصوفي ما يفوتكش، واخا يعرف اي حاجة يديرها معاك. والحمد لله حنا عشراننا ما كنفوتوهمش وما كنصمكوش عليهم، وحتى حاجة ما غتبدلنا، فهمتي اخويا؟ والله يسهل على الجميع. ما بغيتش نقفل كنت باغي نبين شحال من لعيبة، غادي نبين ما نبين السمية ديال لوطيل حيت كاين تباعه، كاين اللي ما يبغيش لك الخير، واخا ما غتصور مني والو حيت انا خدام مع الكور، راك حراس هما اللي مشكلة، حراس هما بالعكس قد تلقاو لي عجبو لي les sponsors. انا راه الاشهار راه هاد لوطيل كيجيو لي السواد، يجيو لي العرب، كيجيو لي فهمتي، ولكن قليل كيجيو لي beaucoup العاق، فهمتي؟ والله ما نكذب عليك. واحد الساعة و déjà لي راه هاز التراب والمرسيدس كي دايرة والبلباله، الله يسهل عليه، ودوا معايا وهادي والتواضع، وتا انا دويت معاه وفرح مني شافني، فهمتي؟ انا بوحيد مغربي في هاد الخدمة، كتسمع الطالياني راه قلت لكم ديال الكروي ديال الكروي، نتوما عارفين المغاربة، فهمتي؟ حنا راه عالم خور، نضحكوا معاهم، فهمتي؟ حتى حاجة الماكلة وداكشي كاع ما يديروا معاك حساب. علاش قلت لك الماكلة كلشي ديال الله، ودويت على الفيديو على البلية، بنادم يحاول يبعد على البلية، وحتى اللي عنده البلية راه غيصوب روحو، فهمتي؟ راه يضرب قريعات مع الكاوريه ويدبر على شي ميمه الشارف. هادشي اللي كاين، كلشي رابح. شوفوا ونزيدكم واحد الحاجة ما كنتش باغي نقولها، ايوا كتشجع على الهجرة، ما كنشجعش على الهجرة. انا خويا من لحمي ودمي وفي تركيا وضرب 4 الضربات وبقى كيضرب على اليونان، ودابا راه غابر في اليونان وما دواش معنا سيمانه، والدار مقلقين عليه، وانا عارفو حربي وغيوصل. وبغيتكم في هذا الفيديو الله يرحم والدين دعاو الله يسهل عليه والله يوصلو بخير على خير، والله يبعد طريقه بالشوك. وخويا صغر مني وحربي، والله حتى حربي، والله يسهل عليه، فهم؟ وبغيتو هو تيفوندولي راسو ويرجع، وديك الساعة نشوفوا ليه شي حاجة اللي قانوني. قانوني كاين حاجة قانوني، ولكن الفلوس 8 المليون 10 المليون، ماشي حيت انا مشهور ندبر ليه على شي حاجة قليل، هذيك 8 10 هي اللي الله يحسن العوان، فهمتي؟ حرقه من تركي بجوج ويطلع يحضرها في شهرين، فهمتي؟ المهم انا كنديركم بحال خوتي. علاش كنت نوصل لكم الرسائل بحال هكا؟ حيت كنديركم بحال خوتي. غتقول لي وانت راه خويا كاين في تركيا وكيضرب خويا هذا، يلا الله يسهل عليه والله يوصلو بخير وعلى خير. وبارطاجي الفيديو حيت راه قلالين الدراري بحال اللي يبغي لك الخير، فهمتي؟ وكنجاوب كلشي انا في الكومونتيرات، كنجاوب كلشي حيت ما على باليش الشهرة ولا اني مشهور، بحالي بحالك اخويا. وكنتلاقى مع بنادم في الطريق وتحية ناس كبار وكيدووا مزيان وكيقدرونا، الله حيت الرجال كيقدروا الرجال ماشي قشور الدنجال. قطع اخويا.